سلام بنات، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال. جيتكم une nouvelle vidéo جديد على la chaîne ديالي. هاد la vidéo غادي تكون اليوم الجمعه، غنمشيو نتغداو عند كوستي ان شاء الله. هادي دابا 10 ديال الصباح. انا لقيتوني يلاه كنوجد الصراحة ديال الفطور ويلاه لبست بنتي. دابا نوريكم شنو لبست. لبست واحد الكسيوه كتحمق في الزيتي، درت ليها واحد الباندا هنايا. المهم بنات، انا دابا لقيتوني يلاه ماكيت، درت الميك اب ديالي. صراحة انا الميك اب ديالي معروف، خفيف، fond de teint، concealer، mascara. هاد الماسكارا اللي خديت هاد المرة ما زويناش بزاف كاع نهائيا، كتلصق. واخا قال لي original، ولكن خلاص انا كندير mascara Essence الخضراء اللي فيها الكحل والخضر، ولكن هذه كنقول لكم كتلصق لواحد الدرجة اللي ما تصوروش، خايبة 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 خايبه. يلا ان شاء الله كنشوف ناخذ شي وحده، ولكن كنقول من الاحسن ناخذها من بيم ولا مرجان ولا الا كانت عندنا شي مشي ان شاء الله الميدلت، ديك الساعة غادي ناخذها من مرجان. صافي البنات، هذا مكان وخلاص، نشوفوا شنو كاين، والا ما مشيتش خلاص نشوف بيم حسن. المهم نشوف بيم وصافي. المهم البنات، هذا مكان الميك اب ديالي صراحه، eyeliner، mascara، قد شوية حجبان حيت راني ما صبغاهمش. واخا هاد الفورمة دي ما عجبتنيش صراحه، انا ما كنعرفش نقاد هكايا بالقلم والو، ما كنعرفش نقاد، يعني فاش كنصبغ كنتهنى. دابا مشات لي الصباغه وقديتهم بهكايا. صافي البنات، هذا مكان، و gloss ديال كيكو صافي، ودرت la poudre. صافي، هادشي اللي درت الصراحه. بالنسبة للحوايج، يلا كنفكر شنو غادي نلبس. صراحة بغيت نلبس شي حاجة اللي مريحه بزاف، اللي حيت غير مورا الغدا، سمحوا لي، حيت مورا الغدا ان شاء الله غادي نخرجوا. المهم حيت مع بنتي صغيرة انا هزيت الركاب، داك الركاب ديال القدام هزيتو باش نحطه هنايا، نحطه القدام. صافي البنات، هذا المكان ان شاء الله. كملوا معايا ال vlog، كنتمنى ان يعجبكم ال vlog ديالي. ما تنساوش انكم ديروا like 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 وتكثروا من les likes وتكثروا من les commentaires. قولوا لي شنو بغيتو في les vidéos الجايين ان شاء الله. المهم اليوم الجمعه، الصراحة عندنا البال، عندنا الجوطيه. هذا النهار هذا كيعجبني بالجوطيه الصراحه، هو نهار الجمعه، نهار مبارك، كنجمعوا، كناكلو كسيكسو، بزاف ديال الحوايج. غير هذا الشيء كي قلت لكم، عندنا الجوطيه، واحد الجوطيه البنات كتحمق، فيها الماعن، فيها الحوايج، فيها كاع اي حاجة خصاتك هنايا تلقايها في الجوطيه يا اختي، وحويجات نقيين. عرفتي كنت خديت شي حويجات لبنتي، دابا نوريهم لكم ان شاء الله. خديت واحد الحويجات كيحمقوا لبنتي، ولكن خديتهم ليها، كنت خديتهم لها كان شوية بارد الحال. دابا مع بدا كيسخن الحال ما عندهاش بزاف ديال الحويجات، يعني راكم عارفين انا فاش كنت حامله ما خديتش ليها بزاف. داكشي ما خديتش ليها، خديت ليها غير الاساسيات، الاساسيات فقط. مع كنت صغيرة ما كنت كتجيها الصراحة حتى حاجه، كنت يعني قليوله بزاف، ضعيفة بزاف بزاف بزاف. صافي البنات، هذا ما كان. ودابا كي قلت لكم غنوريكم ديك الجوطيه يا البنات كتحمق، وغنوريكم المشتريات ديالي ان شاء الله. المهم نوريكم بزاف ديال الحويجات، فيها الحوايج ديال الكبار، ديال الصغار، الماعن. الصراحة اللي حليت عليها فما كتكونوا كيكونوا حتى الاثاث المنزلي اللي déjà مستعمل، ولكن كيكون نقي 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 لواحد الدرجة اللي ما تصوروش. يعني والله يا البنات، يعني غير اللي مبغاش يتقدى. بالنسبة للناس اللي مبتدئين وداك الشيء ويلا كي ياخذوا بشوي بشوي بحالي، والله عرفتي الجوطيه هذه فن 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 فن. يعني عرفتي الناس هنايا الاغلبية راه ما كياخذوش داكشي اللي جديد وداكشي، راه كيمشي كيجلسوا يتسناو الجوطيه وياخذوا، حيت كيكون اثاث نقي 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 لواحد الدرجة اللي ما تصوروش. ويعني بنادم كيتساوى معاك، حيت ماشي محلات ولا، يعني بنادم كتبقاي تشطري معاه وهادي، ولا كنتي كتعرف راه غادي تدي بالثمن اللي بغيتي انت. vraiment كاين شي حويجات فنين. بحال مؤخرا لقيت واحد البيت ناس كتحمق يا البنات، بدوك الكويفيزات وكلشي، يعني كلها vraiment كتحمق ديال ال cuir. ولكن قالت لي عكوزتي، يعني قالت لي عكوزتي ما هي ما عجبتهاش، انا عجبتني شويه. ايوا صافي، ما سولناش الصراحه، حيت ديك الساعة ما كانوش عندي الفلوس وما عنديش الفلوس وما كنتش ما معولاش زعما، يعني معوله غير عادي نتسارى وصافي. هذا ما كان. المهم غن partager معكم كلشي البنات، غتحمقكم هاد الشوطيه هادي، غتبداو تسولوني فين كاينه انتي. المهم. ما تنساوش انكم ديروا like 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 like، كثروا من les likes باش تكبر القناة ان شاء الله. وكتبوا لي les commentaires شنو بغيتو في les vidéos الجايين. كما قلت لكم غن partager معكم هادشي ديال ال bal، الناس اللي كيحمقوا على هادشي ديال الجوطيه كتعجبهم الجوطيه. اليوم يا اختي غنوريك الجوطيه، نوريك شنو فيها. المهم بنات، لقيتونا يلاه وصلنا عند لاغوستي. صراحة يلا جينا، وبنتي دابا حطيتها نعسات، كان فيها الناس بزاف وقلت ما نعساش في الدار حتى نجيبها لهنايا. صافي، هذا مكان. دابا حنا جالسين كنتسناو باش يجيو من الصلاة وديك الساعة غادي نتغداو ان شاء الله. دابا هادي تقريبا 1:45. البنات، بغيت نوريكم واحد الخاتم. شوفوا هاد الخاتم هذا، صايباتو ليا اختي الصغيرة مسكينه في واحد العوينه، مسكينه. قلت لك هذا cadeau، عجبني بزاف، ما عمري حيدتو الصراحه، عجبني بزاف بزاف بزاف. المهم البنات، لقيتونا دابا كنخرج واحد التمارين لوسي الصغير، كنخرج له واحد التمارين، ها هما. صافي، هذا ما كان، على بيد ما يجي من الصلاة ويكتب هاد التمارين هادو وصافي، هذا ما كان. كملوا معايا la vidéo حتى الاخر، ما تزابيوش، ما تنساوش تكثروا من les likes، كثروا les likes les likes les likes باش تكبر القناه. شتي دوك les tasses زوينين، دوك les tasses راهما ها لي اش. شنو كتقول هنا؟ لا. شحال كتقول هنا؟ السلام بنات، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير. الصراحة صورت هاد la vidéo ولكن ما تصورتش للاسف الشديد. بغيت نوريكم المشتريات ديال ال bal، شنو شريت من ال bal. مهم انا نبدا لكم باول حاجه. خديت هاد ال body هذا لبنتي، هانتوما فيه هاد اللعيبة هنايا في الكتاف، هانتوما صغيور، داكشي صغيور. و خديت ليها هاد الكسيوه هادي كذلك، هانتوما شوفوا كسيوه كتحمق حتى هي في البيض، وفيها هاد الخطوط هادو، وفيها هنايا الطباقات حتى هي صراحة زوينه. وسيري انت خدي لك من les magasins الكبار وداك الشيء، في الاخر ما غتلقايش شحال هكا. هانتوما شوفوا هاد الصايه هادي، صراحة ما غاديش تلبسها دابا ولكن ماشي مشكل، نخليها لها تكبر. وشنو اخر البنات؟ هانتوما هاد الكسيوه هادي خدتها لها عكوزتي، صراحة زوينه، هي باقا كبيرة عليها شي شويه، يعني غادي تلبسها ان شاء الله تزيد شي شوية عاد غادي تلبسها. كذلك حتى هاد ال salopette هذا، هانتوما بغيت نسدو من هنايا ونوريكم كيفاش كيجي نيت شكلا. vraiment البنات هاد ال salopette هذا زوين ونسخيخن، تلبسي لها مع شي body هكايا بيض وشي صبابط هنايا كتسدو بالطرطاقات، صراحة باش يسهل على حسب les couches وهذا. وفيها هاد القليب هذا يا اختي، وهاد النقيطات هنا في ال gris والصفر، وعندها هاد الجيبات هادو. وسيري لك اختي انت خدي من les magasins الكبار والغلا وما كاين غير الله يعطيك صحتك تيغليو. ايوا ها انت يا اختي، ناخذ غير من ال bal الحويجات واعرين كيحمقوا كيشقشقوا. ان شاء الله ندوزو لهم غير واحد الصويبينه ديال الحجرة تحت، تفركي تفركي تفركي، وديك الساعة ترميهم في la machine. ايوا صافي، ويتغسلوا يخرجوا هكا كيديروا. شوفوا هاد الكسيوه هادي هانتوما كتسد من هنايا، فيها العقيدات vraiment البنات كتحمق حتى هي. بالنسبة هانتوما هاد الكسيوه اخرى، شوفي كي اختي، شوفي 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 هنايا كيتسدوا بالعقيدات. شوفي يا اختي كسيوات فنين، بنتي غادي تبقى تلبس وتعاود تلبس ان شاء الله. هانتي هاد الكسيوه اخرى و vraiment الثمن اللي خيالي خيالي، راه تقريبا شي كاين البياسات اللي دايرين 5 دراهم، كاين البياسات اللي دايرين 10 دراهم. و vraiment البنات راه تلبسي وتعاودي، وماشي غير الحويجات ديال الدراري الصغار، كاين حتى ديال الكبار، كاين بزاف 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 ديال الرجال ديال كلشي. غير هو الناس عزيز عليهم الغلا سبحان الله العظيم، كيمشيو لل magasin الكبار باش يبانوا وداك الشيء. الناس كيمشي على قد كل واحد كيمشي على قد جيبو صافي. هانتوما هاد الكسيوه هادي حتى هي فن، هادي كتجي حتى هي حاليا، وهادي شريتها كذلك عكوزتي هانتوما، ولكن هادي مازال شي شوية كبيرة عليها. وهاد ال salopette هذا حتى هو كيجي، هذا دابا حاليا بلاتي نسدو هانتوما يا البنات. عرفتي التليفون ديالي بغا يطفى، راه كنصور وكنسربي. هانتوما ال salopette هذا فيه هادو، mais ما كنظنش واش غتلبسو حيت عرفتي كاين vraiment واحد الصهد خيالي، من غير لبستو لا شي صويفيط ما ولا. هانتوما شوفوا فيهم هاد اللعيبات vraiment كيحمق في ال rose في سر وصافي. هاد الكيطمه هادي كذلك خداتها لها عكوزتي، بغيت نسدها ونوريها لكم مزيان. هانتوما هادي كتلبسها حتى هي حاليا. صراحة عرفتي les marques ديال كيابي ودوك les marques وداكشي، زعما شنو نقول لكم، Bershka واش عارفه راه الناس ديال البال هما اللي جات معاهم. عرفتي كيتقداو الحاجة وكتلقاي فيها Bershka، كتلقاي فيها les marques الكبار. vraiment الحوايج ديال كيابي و Bershka وداكشي كيكونوا زوينين. هانتوما هادي من دوميوس، معرفتش صراحة هاد la marque، ولكن المهم هانتوما السروال ديالها هو هذا وصافي. هنا كنكونوا سالينا الحويجات. نتمنى ان هاد الحويجات هادو يعجبوكم. vraiment البنات راه رخا، كاين رخا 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 رخا، غير اللي ما بغاش يتقداو صافي. انا بالنسبة ليا ما خديتش هاد المرة هادي، علاش؟ حيتاش صافي يعني شفت الحويجات ديال الدراري الصغار صراحة كياتيروني هاد الساعة. راه شحال هادي كنت كناخذ غير ليا، ولكن دابا وليت كنشوف غير بنتي الصراحة، ما نكذبش عليكم، ما بقيتش كنفكر في راسي، غير بنتي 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 صافي. وهذا ما كان البنات، كنتمنى ان la vidéo تعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. بالنسبة ان شاء الله كل خميس وجمعه غادي نبقى نبارطاجي معكم هادشي ديال الجوطيه وهادشي ديال البال. الناس اللي كيعجبهم هادشي ديال البال وديال الجوطيه كتبوا لي في les commentaires، وغادي ندير لكم ديما des vidéos هكا على الحويجات وهادي واي حاجة خديتها من البال.